ons-rap.com. Yeah. SKN Group، بابا ميدو، كارثة العراقي. Yeah. خلنا نساعد الايتام، ربنا وصانا عليهم، كل يوم نلبس جديد وترى هم كل عام احنا بنعمة فضيلة. خلنا نساعد الايتام، يشوف امه وابوه ترى بس بالاحلام، هو يبكي طول الليل وتداويه الايام. رد لي يا امه، رد لي يا ابوي، ترى ليلي ما انام. رسم بالسما لوحه وعاش داخل الاوهام، رسم بالسما لوحه وعاش داخل الاوهام. يضحكنا مرة الزمن والف مرة يبكينا، خرب حظيا الزمن، كانت وين ليالينا؟ كنا نفرح، كنا نضحك، هسه حسرة علينا. هذه قصة من الواقع اللي مرت علينا، يجي عام ويرحل عام والهموم تزيد فينا. هذه قصة من الواقع اللي مرت علينا، اللي مرت علينا، اللي مرت علينا. لو تكلمت كثير ما راح اوصف شعورك، يتيم وفاقد امك وابوك، حالك حال وردة بس فاقد جذورك. صح ما يعرف المرض الا صاحبه، فقد امه وابوه ما حد يحس شنو بداخله. لو كان فقدان الابوين مرض كان اهون، يموت موته وحده ما يموت الف مره. انا اوصف جزء بسيط بداخلك ما اسبب لك حزن، عفوا. لو فقد امك قول الله يرحمها، ترحم لها بكره. لو فقد ابوك لا تحزن، انا وانتم هم راح نسلك هالطريق، ايضا نترحم ليكون افضل بالدربكي وارفع الحزن عميق. لو كان الوضع طبيعي ماكو قتل وارهاب لما مات الطفل والرجل الكبير والوالدين، انما غير قصة اليتيم نتكلم وقع حال هالخراب. هذا سبب رئيسي لولاه لعاش الناس سالمين. بداخلي كلام كثير اريد اعبر عنه، لكن مجبور اسكت، ما اريد ازيد على اليتيم همه، على اليتيم همه.